البحث عن الحيوانات باللغة الإنجليزية مع التوم ورد وجود. وسقفة قوية للتوم ورد وجود. إذا السؤال الأول يجب البحث عن ال على ال wolf. يلا ابحثون عن ال wolf. Wolf wolf wolf، وين ال wolf؟ خذ ال wolf، خذ ال wolf. شطور ورود. يلا يا وجود حطه عندك، حطه عندك، حطه عندك. البحث عن ال wolf. Wolf لسه في واحد. Wolf. شطور جود، وتقدم جود بنقطة. لا لا لا، إيه هذا حمار، حمار، Donkey هذا. البحث. إذا تقدم البطل. أي واحد. طيب ماشي، تقدم البطل جود ورد، رد علي هون هون. تقدم البطل ورد ب wolf ين في البداية، و جود wolf واحد، one wolf ولا wolf one. يلا الآن نريد، خليه قدامك، خليه قدامك عشان نعد آخر شيء مين الفائز. طبعا الذي يحصل على عدد من الحيوانات أكثر يكون هو الفائز. طبعا الطفلان بعمر 2 و7 شهور. صبرك علي، صبرك علي. يلا لا حول ولا قوة، لما أحكي لك بس لا تأخذ هيك. يلا طيب، الآن نريد horse، البحث عن ال horse. Horse horse، هاي خذ ال horse، ابحث عن ال horse. ممتاز جود. يلا يا ورود ابحث عن ال horse، ابحث عن ال horse يا ورود. يلا يا ورود، horse horse. Horse. لا هذا donkey، donkey هذا Donkey. البحث عن ال horse. بس بس. Horse يا ورود، عادي دورتين ما بدك اياها. البحث عن ال horse. Horse donkey، لا لا donkey غلط. Horse Horse. يلا يا ورود خذ horse، ورود خذ horse. خذ خذ. شطور ورود، horse. النقاط 3، حط النقاط، حط الحيوانات. النقاط 3 حيوانات لورود وحيوانين فقط لجود. الآن يلا البحث عن ال dog، ابحث عن ال dog. عن ال dog. Dog، خذ ال dog، خذ ال dog. ممتاز. لا donkey هذا، donkey لا dog dog dog. احسنت ممتاز، بطل يا ورود. كريم ما شاء الله عليه، خليه عندك. كريم. اذا لحد الان الكريم ورد هو الفائز، 4 نقاط، 4 نقاط مقابل حيوانين. طيب شطور بابا، شطور، اقعد اقعد كويس بابا. يلا البحث الان عن ال sheep، ابحث عن ال sheep. Sheep، ابحث عن ال sheep. Sheep donkey هذا، لا donkey. Sheep sheep. ممتاز ورود، تكفولو. لا خذوا انت، خذوا انت، يلا يلا كمان في sheep، ابحث عن ال sheep. احسنت ورود يا والله لا اشمي نشمي. البحث عن ال sheep، لا cow، هاي cow غلط، لا البحث عن ال sheep. يا سلام والله ورد ساحق ماحق. خلاص وقف، sheep بس، sheep يا ذيب. لا خك. يلا البحث عن ال frog. Frog frog، لا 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 frog تونا علمتكم عليه. Frog لا frog frog. شو ال frog؟ توني علمتكم عليه. البحث يا زلمه. طيب ماشي شاطر، لما صرنا نختار sheep قلنا sheep. Frog frog frog، وين ال frog؟ البحث عن ال frog، أين هو ال frog؟ ابحث جيدا frog. طيب نحكيه بالعربي، ضفدع ضفدع. يا عيني عليك ورود، احسنت يا ورود، بطل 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 ورود. شو اسمه؟ شو اسمه؟ Frog frog ضفدع. كواك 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 كواك. طيب البحث عن، اذا خلاص ماشي ماشي خلاص انت من عندي هون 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 من هون هون هون. البحث عن cow. Cow cow. cow. يا سلام عليك جود، ممتاز بطل. حطه هون، حطه عندك. يلا عبي عبي شوي. النقاط 3 حيوانات مقابل بلاوي عند ورد. خليه خليه. البحث عن ال donkey. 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 ال donkey كمان. donkey كمان، ممتاز. donkey. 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 البحث عن ال donkey. يلا خذ donkey، خذ donkey. زم خذ donkey هون، طلع هون، خذ donkey. طلع donkey. البحث عن ال donkey، حطه عندك، ممتاز بطل. يلا كمان كمان donkey، كمان donkey. لا خلاص هاي لك هاي لك. وتنتهي المسابقة. طبعا من الملاحظ مين فاز؟ مين فاز؟ مين فاز؟ مين فاز؟ نعدن يلا. 1 2 3 4 5. هاي بس خبرك يعني. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ويفوز النشمي ورد، قردنا ورد. احسنت يا ورد، بطل يا ورد، اعطوه جائزته. وهذه جائزة ورد، احلى تمساح. حلوة الجائزة؟ الجائزة حلوة؟ بطل بطل بطل. والآن مع المسابقة التالية باللغة العربية. عربي؟ باللغة العربية مع المتسابقين ورد وجود بعمر 2 و7 شهور. كيف حال الشباب؟ يلا ممتاز احسنت. يلا المسابقة الأولى، اختار الحمار واعطيني اياه. اختار الحمار واعطيني اياه. غلط. ايه احسنت جود، احسنت جود. يلا يا جود اعطيني اياه. هاي نقطة لجود. حمار حمار. غلط. ايه غلط، هذا حصان. حمار بدي، حمار حمار. ممتاز بطل احسنت. نقطة 1 1. حمار، لا حمار، ممتاز احسنت ورود. هذا حصان، قلنا حصان. حمار نريد، نريد حمار. حصان هذا، حمار. في ظل حمير؟ ما ظلش. طيب خلص الحمار خلص. اختار ذئب. ذئب ذئب. ممتاز احسنت. ذئب يا جود، اختار الذئب. يلا هات، اي شطور، يلا لا اعطيني اعطيني يا ممتاز. ذئب يلا جود اشتغل. ممتاز يا جود خلاص. لا هذا غلط غلط. اختار الان ذئب، في ظل ذئب واحد، في كمان ذئب. وين الذئب؟ وين الذئب؟ تبقى ذئب واحد. لا لا مش من هون، من هون، هون في ذئب، في ذئب. وين الذئب؟ لد مزبوط. انظر جيدا. ذئب ذئب ذئب. تبقى ذئب. خذوا خذوا. هذا خروف طلع. 12 احول. خروف. ما ظلش ذئب خلاص. طيب ماشي. اختار الحصان. حصان. حصان اخذ. خذوا خذوا انت، خذوا انت. اخذ. لا جود اللي حكى، جود اللي حكى حصان. جود اختار حصان. حصان خروف هذا، غلط غلط. ايه اختار حصان. حصان. اخذ. ممتاز ورود، حصان. حصان. كلب. اختار كلب، غلط. كلب. ممتاز ورود. اختار ضفدع. ضفدع. احلى ورود، بطل ورود. اختار خروف. خروف. ممتازين. خروف، في كمان خروف، احسنت بطل ممتاز. وبق بقرة، يا عيني عليك ورود سريع. وكالعادة يا غادة فاز بالمسابقة البطل ورود. هنا عندنا 1 2 3 4 5. هون عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. إذا كما نشاهد فاز ورود، بطل ورود. الله حي ورود، تعال تعال، الفائز ورود. هيو هيو الفائز بطل. وماذا تخبر المشاهدين أيها البطل ورود؟ ماذا تخبرهم؟ كيف الفوز؟ حلو؟ حلو الفوز؟ بطل ممتاز، هات بوسة، هاي أحلى جائزة. يا ربي ما أحسنه. بطل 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 ورود، وأنت يا جود بطل برضه ممتاز. حبيب قلبي. دب. دب. ما هذا؟ دب. والله انك بطل، بيعرف الدب. احسنتم، ممتازين الابطال. وفي انتظرونا في حلقة جديدة مع مسابقات التوأم ورد وجود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا قولوا سلام، قولوا سلام، سلام. يلا يا بابا، سلام، سلام.